السلام عليكم خوتي خواتاتي محبين اثاث ثقه، كما عودتكم اثاث ثقة دائما بجديد. اليوم جبنا لكم sirène في quatre portes اللي خرجت قوة الله يبارك، وهذه ال sirène toujours من منتوجات اثاث ثقة 100%. خوتي خواتاتي واش نقول لكم، نشرح لكم هذه ال chambre ومن بعد نروحوا نشوفوها للداخل ان شاء الله. هذه ال chambre اللي درنا فيها trois chapeaux، درنا لها motif بال doré. هذا هو التاج، التاج هذا اللي درناه في la garde-robe ودرناه في les lits ودرناه في la coiffeuse اللي خرجناه ب design واحد. خوتي خواتاتي واش نقول لكم، نبداوكم بشكل خارجي اللي شفتو ال sirène اللي خدمناها الاولى وهذه جديدة اللي خرجنا فيها design واحد اخر. زدنا حنايا على حسب les commentaires كيما قلتوا لنا على ال sirène اللي كنا خدمناها هنا في ال simple، اليوم قدرنا ربي ولحقنا ليها وخدمناها لكم كيما حبيتوا نتوما. كيما تشوفوها في la garde-robe هنايا، زدنا هنا في الباب ouvrant زدنا لها ال motif تاعها. نروحو هنايا للتحت، درنا لها LED côté gauche côté droite. زدنا لها تحت deux tiroirs coulissants toujours رايه تركيه اللي خرجت قوة الله يبارك. دائما نشكروا الصناع تاعنا تاع اثاث ثقة اللي هم يديروا في جهد كبير، وكما قلنا لهم وكما قلتوا لنا انتوما حنا وفرناها لكم. هاي ال sirène في ال quatre portes وخرجت قوة الله يبارك. نبداكم بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها ثلاثة les étagères، كي نقولوا ثلاثة les étagères نقولوا اربع طبقات، واحد زوج ثلاثة اربعة. تلفت خيرك يلا. وخاوتي خواتاتي واش نقول لكم، كيما تشوفوا la finition للبرا تشوفوها للداخل. نزيدو نروحو للوسط تاعها، الوسط تاعنا اللي خدمناه coulissant، درنا فيه 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة. تلفت خيرك يلا. عند أثاث ثقة دائما حنا نزيدوكم الطاجيرات بزيادة. نروحو la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها هاي لكم خاوتنا. درنا فيها هنا طاجيرة، هنا درنا لها tringle تاعها و bien fini اللي خرجت قوة الله يبارك. نزيدو نروحو للباب الرابع، هاي لكم خاوتنا كذا ومثليه. درنا فيها ثلاثة les étagères يسمى يحسبوه 4 طبقات و finition دائما وحدة. خاوتي خواتاتي روحو les lits تاعها، les lits تاعها اللي درنا فيه على حساب la garde-robe درنا فيه 3 chapeaux و toujours motif واحد. خدمنا هنا بال entêtage، l'encadrement بال bois rouge، design واحد. واش تشوف في la garde-robe، تشوف في les lits، تشوف les tables de nuit، وتشوف ال coiffeuse. ال banc تاعها اللي درنا فيه 1m60 على 1m90، 190 160 على 190. وهنا يديروا لكم les tables de nuit ديالها، les tables de nuit تاعها ثاني l'encadrement خدمناه بال bois rouge، ال motif على حساب la garde-robe اللي خرجت قوة الله يبارك خاوتنا. وال motif تاعها دائما بال doré. نروحو لل tiroir تاعها، ال tiroir تاعها اللي درنا فيها tiroir كبير، tiroir bien fini داخل هنايا تركية حاجة fort. زيدو خاوتنا تشوفوا la coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة الله يبارك. ثاني درنا فيها 3 chapeaux، زدنا لهنا motif ثاني بال doré يتلاصق مع la garde-robe la coiffeuse les tables de nuit و les lits، خدمة وحده. هنايا المراية درناها بال LED. هنا درنا coffre maquillage كاع زجاجيه، وهنا درنا فيها trois tiroirs. واحد بسم الله finition، واش تشوف من برا تشوف من الداخل، finition وحده. حنا la base تاعنا عندها ثقة هي la finition. نزيد لكم الزوج وال troisième، و toujours عند اثاث ثقة حنا نخدمو بالرايه تركيه. و la finition خاوتي هاي ليكم. خوتي خواتاتي بعد ما شفتوا هذه ال chambre وضبطوا عليها لمحه وشرحتها لكم، ان شاء الله تكون عجبتكم. وكما قلتوا لنا انتوما حنا درنا لكم ونزيدوا ناكدوا لكم على السعر تاعها. السعر تاعها اللي درناه 16800 فيه النقل والتركيب على 48 ولاية. خوتي خواتاتي نزيد نشرح لكم le parc. Le parc هذا المشاهدين تاعنا يعرفوه وحنا نزيدو نقولوه لكم ان شاء الله. هذا ال parc اولو ليتشي تاع 5 ملايين عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. هذا ال parc واش فيه؟ فيه matelas D30، la garantie تاعها 12 سنة، sommier coffré كاع bois، porte-manteau، زوج مخايل، مسند وبوف تاع عليش، اولو ليتشي تاع 5 ملايين عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. خوتي خواتاتي واش نقول لكم؟ ان شاء الله تكون عجبتكم هذه ال chambre، وحنا واش نقول لكم؟ راسلونا في اليوتيوب في الصفحة، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.